احنا قريب الحدود العراقية، الحدود السعوديه، وفجاة شفنا سيارة هي تبيع شيبس ابو جنه، فوقفناهم. تعالوا خلينا نفاجئهم انا وياكم سوا. يلا شباب، شلونكم؟ حياك الله. شلون صحة؟ كلنا نخوي. انتم حاليا يمكن تقريبا بالحدود العراقية، الحدود السعودية، يعني تقريبا اخر نقطة بالعراق، جاي تبيعون شيبس ابو جنة، فاحنا صدفة شفناكم ووقفناكم. فانتم ابطال. الله يسلمك. يعني انتم ابطال، واللي يبيعون بالمحلات ابطال. زين، انتم شو تتوقعون؟ ابو جنة ينطي هدايا لو ما ينطي هدايا؟ ان شاء الله ينطي وما شنو تليفوناتكم؟ احنا اثنيناتنا بهذا التليفون. يا ربك، اثنيناتهم بهذا التليفون ومفلش. ومو مالتي، هذا مالتي. مو مالتك؟ لا والله. خلي يرجع لاهله. على راسي. هذا تليفون لك من ابو جنه. الله يبارك فيك. لان انت موزع باخر نقطة بالعراق. على راسي. فهذا التليفون لك. الله يحفظك. وانت هذا التليفون لك، يعني بعد مو اثنيناتكم بواحد، ويمكن الله. الواحد مو لكم. اي والله مو لي. مو لك والله، هم والله يحلف. العظيم مو لي. وهذا التليفون لك، اثنيناتهم نفس اللون. انتم حاليا تقريبا قريبين على السعوديه، شوي يعبرونا للسعودية هذا. ويعبرونا للاردن ويعبرونا لسوريا. خدمة ان شاء الله. شيبس ابو جنه، واحد عالم. واحد عالم.